مرحبا وياكم قناة اور هوم بيتنا. فيديو اليوم راح يكون خاص بديزاين لحديقة صغيرة جدا. طبعا احنا وجدنا خارطة بمساحة 100 متر مربع اللي هي بناء وحديقة، وحقيقة احنا ما عرفنا صاحب هذه الخارطة الرائعة، ولكن حبينا ان نقدم تصميم للحديقة في هذه المساحة الصغيرة. ولكن بالحقيقة احنا استفزتنا الحديقة مساحتها صغيرة جدا، ولكن يجي دورنا هنا شلون نقدر نستخدم المساحة الصغيرة بديزاين رائع والأصحاب البيت يقدرون يستمتعون بوجود الحديقة. طبعا الماتيريال اللي احنا استخدمناه الكل يقدر يستخدمه، مو شرط أن يكون غالي، ولكن كيف طريقة الترتيب وطريقة التخطيط طبعا هي هذه اللي ممكن توصلنا إلى أفضل النتائج. هسه نطلب من كل أصدقائنا أنه تحط لنا لايك وتكتب لنا شيء حلو حتى دائما نكون بالصورة الجميلة ونقدم الأفضل، واللي ما مشترك يشترك ويانا لأنه راح يستفيد كثير. خل ننطول عليكم وننتقل للكمبيوتر مباشرة. مثل ما نشوف وياكم هذا الجزء اللي يكون مقابل مكان وقوف السيارات ومكان اللي تدخل من عنده الناس للمنزل، مو صحيح؟ اي هو صار في نهاية بالضبط الزاوية، يعني صار بالضبط هو يكون أول جزء ممكن تشوفه العين. بالضبط. طبعا عملنا لمكان الشواء، مثل ما نشوف عملنا شواء أيضا حتى للبيتزا. طبعا الأطفال راح يفرحون بهذا الشيء. عملنا بشكل مطبخ صغير، طبعا حسب البلد اللي انت عايش فيه، حسب الإمكانية اللي انت عندك تقدر تعمل مكان للشواء بأسهل وأرخص الأثمان. يعني أكيد طبعا بتكاليف قليلة، لأن هو بالنهاية انبنى بناء، يعني كبناء هو صار يعني ما يحتاج لمواد أولية على يعني مجرد طابوق بالضبط وتقسيم. طبعا احنا مثل ما نشوف الجزء العلوي اللي هو مكان الشواء احنا عملنا له تسقيفة، ولكن عملنا ايضا حتى نمنع الدخان يكون يطلع على الوجه مباشرة. صحيح. طبعا هذا مضر للصحة وخطر جدا، فعملنا له مكان للتهوية مثل ما نشوف امامنا انبوبين، مكان لتهوية مال الشواء، وأيضا مكان للتهوية طالع من مكان شواء البيتزا. أكيد. أما بالنسبة للرفوف الجانبية راح تكون للأشياء، يعني واحدة محضرة الأمور الشوي. طبعا هو أكيد كيفت أنت. طبعا أكيد طبعا أكيد. فكرة حلوة، هي فكرتي طبعا وهو كيف عليها قال هو شواء فطبعا مكان حلو وسهل واي واحد يقدر يعمله. طبعا بالتاكيد مثل ما تفضلت مليان، طبعا مكان بيتزا هو احنا خصصنا له مكان خاص للحطب، و يعني حتى تكون ايضا يكون محصور درجه الحراره تكون محصوره بالداخل فترتفع، فاكيد تكون ممتازه لشواء البيتزا. طبعا فشي مثالي ايضا زودناه بالاضاءه، راح تشوفون نهايه بالصور النهائية كل شيء راح يشوفونه بأبهى صورة. أكيد. نراويهم الجزء الثاني. أكيد. خلينا ننتقل للجزء الثاني. وهذا هو الجزء يعني عملنا لكم زاوية مقربة حتى تعرفون هو مكان البيتزا وين يكون ومكان الشواء. طبعا حتى الأشياء اللي نستخدمها للشواء، الشيش أو الملقط اللي نحمل به اللحم، هاي كل هالأمور نقدر نستخدمها ونضعها بهاي الرفوف. طبعا مثل ما نشوف ممكن تزود طبعا هذا الرفوف بأبواب يعني للحفاظ وتكون محكمة والى آخره، ولكن طبعا عملتها بهذه الطريقة على مود حتى تكون واضحة للجميع انه بنائها سهل، يعني ترى مو صعب. لا بنائها سهل، وهو باستخدام الطابوق وخصوصا بالبلدان العربية اسهل من عندها تكون. اكيد كلش سهلة وانت اكيد يعني هسه انا متحمس جدا، يعني مثلا تريد تشوف همبرجر او شيء. ننتقل الى زاويه ثانيه. طبعا هذه تكون شوي عن بعد يعني. بالضبط تكون يعني حتى يشوفونها بالكامل انه بصوره يعني مستويه انه كيف شكلها، وحتى امدادات التهويه مثل ما يشوف انه هي منين خارجه
بالضبط. كيف تم تأسيسها. ننتقل إلى زاوية أخرى. طبعا هاي الزاوية أول ما واحد يدخل للمنزل راح تكون الحديقة أو الجزء الأكبر من الحديقة على اليمين، وطبعا هي مرتفعة عن الأرض، ومثل ما نشوف أشجار. طبعا احنا الأشجار احنا استخدمنا هذا النوع من الأشجار ولكن أو هذا النوع من النخيل، ولكن طبعا حسب ذوق الإنسان أو الشخص اللي مالك المنزل. بس احنا نفضل خصوصا بالبلدان العربية تكون بلدان حارة جدا، تأكيد. فلازم واحد يستخدم الأشجار العالية أو النخيل، لأنه النخيل يكون دائري الشكل، فهذا راح ينطي أكبر كمية من الظل للمنزل، تخف درجات الحرارة ويكون الجو أكثر برودة. وبالحقيقة استخدمنا هنا أيضا هو نخيل جوز الهند، لأن نخيل جوز الهند تكون يعني مثل نقول الأوراق أو مثل ما نقولها بالعراقي اللي هو السعف، يكون كثيف ودائري الشكل، يعني فعلا ينطي مساحة كبيرة من الظل وبحيث أنه تخف درجات الحرارة بالمنطقة. خلينا ناخذ زاوية ثانية. أكيد. هذه من هذا الارتفاع طبعا. هذا مثل ما نقول مثل ما واحد يستخدم كاميرا اكيد هيك. وطبعا هاي حتى واحد يشوف الاشجار شلون تكون، يعني طبعا حسب اكيد ذوق الشخص او الناس اللي عايشه بالمنزل مثل ما ذكرنا قبل قليل، ولكن احنا حبينا ان نستخدم الاشجار بهاي الطريقه حتى تكون حول المنزل وتنطي اكبر كميه من الظل. عدد الأشجار منسقة حسب المساحة اللي موجودة. يعني في هذا الجانب الأيمن مثل ما نشوف يعني خلينا 4 أشجار، وفي الجهة المباشرة أو مقابلنا هي 3 أشجار. يعني أعتقد أن الظل راح يكون يشكل حزام حول المنزل بحيث تخف درجات الحرارة في المكان. مو فقط الظل، أيضا حلو أنه الشخص بالغرفة أو بغرفة النوم أو بالصالة ويشوف من الشباك أشجار واللون الأخضر، فشيء أيضا جميل أيضا، وكأنما يعني عايشة حقيقة في منطقة استوائية جميلة أو بالضبط يعني قريبة، رغم أنه الحديقة صغيرة جدا أكيد، ولكن أنطيناها جمالية شوية، انطباع استوائي جميل يعني. أكيد، هو مثل التحدي عملنا. أكيد. خلينا ناخذ زاوية ثانية. أكيد. نجي المكان الأكبر. هو هذا الجزء الأكبر، رغم أنه هو جزء أيضا صغير ولكن هو أكبر شيء بالحديقة. مثل ما ذكرنا الحديقة عالية عن الأرض، فأكو سلمتين. طبعا استخدمنا بهذا السلم إضاءة حتى تكون أكثر شاعرية، أكثر جميلة أكثر. بالضبط. طبعا مثل ما نشوف الشلال وحوض الأسماك. طبعا حوض الأسماك هو شيء يعني هو ما راح نقدر نستخدم الحديقة للجلوس، ولكن فعلا انطى بهجة للمكان، انطى روح إلها. استخدمنا أيضا الحجر الكبير الحجم جدا، الحجر اللي موجود بداخل الحوض، حتى نهيئ بيئة حلوة وصحية للأسماك يشعر بوجود الطبيعة، وأيضا النباتات، لأنه النباتات بداخل الماء راح تساعد على إعطاء الأكسجين للسمك، لأن السمك أيضا محتاج للأكسجين. أكيد. طبعا خلينا ناخذ زاوية أخرى. مثل ما نشوف هنا زاوية تقريبية. احنا زينا طبعا هذا المكان بالحصى الكبير يكون لونه أبيض، يعني حول المساحة كاملة. خلنا أوضح لكم إياها شوي من زاوية أفضل. طبعا قسمنا بالحديقة بهذه الطريقة. تحت هذا الحصى توجد مجرى للمياه، في حالة هطول الأمطار أكيد راح تمتصها عن طريق هذه المجاري بحيث ما يصير عندنا فيضان في الحديقة. بالضبط. وضعنا نوعيات مختلفة من الزهور،
ووزعناها بطريقة جميلة بحيث تنطي فد بهجة وأيضا ريفلكشن، يعني انعكاس إيجابي جميل في المكان. بالنسبة للشلال راح يعمل على تدوير المياه ما بين حوض الأسماك والشلال، يعني أكو إمدادات تحت هذه الورود والزهور ومتصلة بينه وبين الشلال حتى يكون أكو تدوير المياه. ومثل ما تشوفون هنا عن قرب راح أشوفكم إياها، هذه عبارة عن سواقي للمياه اللي هي حتى يتداور الماء بينه وبين الشلال بالضبط وبين الحوض حتى يبقى يتداور. ليش؟ حتى أيضا يعطي أكسجين بنفس الوقت يبقى الماء نظيف. جانب آخر وضعنا فوق هذا الحوض عبارة عن تسقيفة لنبات المتسلق. ليش؟ لأنه بالصيف راح تكون درجة الحرارة عالية وراح تأثر على حوض الأسماك. الأسماك ممكن تحمل درجات حرارة عالية بس مو بالشكل هذا، خاصة بالوطن العربي، خصوصا هذا النوع من الأسماك، لأن هذا النوع من الأسماك هو النوع الياباني. أكيد طبعا بالضبط، فما يتحمل الحرارة القوية، فعملنا لها مظلة. بس هي حتى بصورة عامة يعني انت لازم تهيئين بيئة جيدة للأسماك، فأكيد لازم يحتاج إلى الظل. بالضبط، يعني الأسماك حتى إذا واحد يريد يعمل حوض سمك بالبيت لازم يعرف شنو الأسماك اللي تتراهم مع بعضها، لأنه أكو أسماك إذا وضعناها مع بعض راح يصير أكو قتال، واحد راح يأكل الثاني. صحيح. فلازم نختار الأسماك اللي تكون ملائمة بعضها ونهيئ لها البيئة المناسبة. أكو أسماك تتحمل مي حار أكيد، وأكو أسماك ما تتحمل الحرارة نهائيا. طبعا هذا ذكرناه احنا بالفيديو اللي هو تابع الانترا تاون، ممكن نخليكم الرابط مالته يعني بالفيديو. أكيد. ممكن تشاهدوه فوق. طبعا بهذه الطريقة احنا قسمنا هذا الجزء يعني حتى يكون أكثر بهجة. طبعا احنا بالإضاءة وكثير من الأمور ضفناها، وحتى إلى الممرات اللي تكون حول المنزل أيضا ضفنا له إضاءة. هاي كلها راح تشوفوها بالصورة التوضيحية. طبعا احنا قبل لا ننتقل إلى زاوية ثانية، احنا ما عملنا إضاءة بداخل الحوض نفسه. بالضبط. لأنه الضوء يعمل يزعج الأسماك، يزعج السمك، راح يكون السمك منزعج ببيئته. وطبعا احنا بما انه هو أسماك ولازم تكون هادئة وغير متوحشة. أكيد. وأيضا احنا وضعنا بما أنه هو الحوض صغير، فعملنا أيضا وضعنا أيضا فقط 3 من الأسماك. أكيد. لأن إذا نكثر فراح تصير مشكلة. طبعا بدي أوضح شغلة ثانية بالنسبة لحوض الأسماك اللي موجود داخل المنزل يختلف عن الحوض الأسماك اللي موجود بالخارج، لأنه هذه الأسماك متأقلمة أن تعيش خارج المنزل ومو بداخل المنزل. فالضوء بالنسبة للأسماك اللي بداخل المنزل راح تكون بمثابة تدفئة أو نوع من ارتفاع درجات الحرارة نوعا ما حتى يكون ماء دافي. ولكن بالنسبة للأسماك العايشة برا راح يكون لها يعني عامل إزعاج بالنسبة لها وتوتر. وطبعا الأسماك من تتوتر راح تموت. ننتقل إلى زاوية أخرى. هذه عن قرب الورود. طبعا مثل ما نشوف هاي هي الزهور اللي استخدمناها. الزهور تكون باللون الأبيض، الوردي، الأحمر، البنفسجي، طبعا حسب ذوق الناس العايشة بالمنزل، مع إضافة إضاءة حول هذه الزهور حتى تنطي جمالية للمكان. بالضبط. بالليل أكيد، وبالنهار احنا ما راح نستخدم الإضاءة. طبعا مثل ما نشوف هنا حتى نوضح لكم الصورة أكثر وكيفية تقسيم السواقي اللي موجودة حول الحوض وبطريقة هندسية جميلة، وحتى تكون واضح لكم أيضا الحجر كيف كان موجود في الحوض والنباتات اللي موجودة في داخل هذا الحوض. ننتقل إلى زاوية ثانية. احنا نريد نشوفهم أكثر شيء يعني الزوايا حتى تكون عندهم فكرة. مثل ما نشوف هذا الركن أو الجزء الأكبر هو من بعد، يعني من مكان طبعا مرتفع ومن مكان بعيد شو راح يكون شكله.
وطبعا هذه آخر زاوية بالنسبة لهم حتى يشوفون الحديقة بصورة متكاملة تقريبا شو شكلها راح يكون، فراح يكون شكلها بهذا الطريقة. و طبعا احنا نسينا نذكر شيء. احنا وضعنا تحت كل نخلة او كل شجرة إضاءة. طبعا راح يشوفوها بالصورة التوضيحية. حتى بالأرض وضعنا إضاءة حتى تكون مضيئة المكان. أكيد كله حتى مضيء، يكون مكان مظلم، حتى ما يشعر الشخص إنه هي المساحة صغيرة، يشعر كأنه البيت كبير. أكيد يعطي توسيع للمكان ويعطي كثير من التأثيرات. طبعا طبعا هذا هو نهاية الفيديو. راح نترككم تشوفون الصور النهائية للتصميم أو تصميم الحديقة الصغيرة الجنينة. نتمنى أنه تعجبكم، قولونا رأيكم حتى احنا نتشجع نعمل الأحلى. ونترككم بأمان الله ومع السلامة. مع السلامة.